كاظم، ميماتي ما لازم يموت. إذا احتاج الأمر أنت موت، عبد الحي بيموت، أنا بموت، بس ميماتي ما لازم يموت. أنت بتأمر معلم. معلم، معلم. تعرضنا لهجوم. عبد الحي عطل علبة الهاتف. بسرعة خذوا صغير على مطرح آمن. حاضر.